راني فان دائما في رمضان راني جيتكم بطبق الشرموله. الشرموله تاعي انا شرموله بالطوماطيش، شرموله حمراء ماشي بيضاء. بزاف ذاقوها عندي وحبوها وقالوا لي ديريها لنا. واش عندي؟ عندي كبده، تحبوا كبده تاع الدجاج، تحب تاع الدجاج، كبده تاع الخروف. انا اليوم عندي كبده تاع الدجاج. عندي نص ملعقة طماطم مصبره، عندي ملعقة صغيرة تاع قهوة اسمه عكري، عندي حبه طوماطيش كبيرة ولا زوج حبه طوماطيش صغار مسرجين، زيت، الملح حسب الذوق. هنا عندي راس الحانوت والكرويه. الكروية لازم تكون في الشرموله تاعي. عندي 3 فصوص مسكرفجين مع وحده رند، الكمون والفلفل الاسود، لازم يحضر الكمون، واللي تحبها حارة ديرها بالحار. نبداو على بركة الله. درنا الزيت تاعنا يسخن، دوكا نديرو الكبده تاعنا تتقلى. شوف سر الشرموله، لازم الكبده تتقلى مليح، لازم تمد هذاك ال goût تاعها تاع القليان قبل ما ديري فيها اي حاجة. ها خليها تتقلى ونعاود نولي لكم. بسم الله. هاي تقلات ولات حمراء. اللي الفتيات اللي يكونوا جدد، بالكم الكبده كي تبدا تقلى طير الزيت، يطير عليكم. بعدو كي تبداو تخلطوا فيها بعدو. دوكا كي تقلات لنا عطات لنا هذاك ال goût التحميره، نبدا ندير التوابل تاعي. درت الملح، العكري، كروية والراس الحانوت، الكمون والفلفل الكحل، الرند، الثوم. voilà نخلطهم شوية وندير طوماطيش باش الثوم ما ينحرقليش، ما يعطينيش هذاك ال goût محروق. ندير طوماطيش حبه تاعي اللي وندير الطوماطيش مصبره. voilà هكا، ايوا واحد الريحة، واش نقول لكم، كون جيتو تشموا معايا. هنا نخلطها ونخلي الطوماطيش و les épices ولا التوابل اللي درتهم نخليهم يتقلاو، خليهم يطيبوا شوية. هنا هكذا نخليهم يتقلاو ودوك نولي لكم. شوفوا هاي طابت لي الطوماطيش والتوابل اللي درتهم، شوفوا اللون هذا كي شباب. شوف كي تولي هكذا خلاص رايحة شوية ونطفي عليها. درت لها واحد حار باش ما حبيتش، parce que ولادي ما يحبوش الحار بزاف، juste باش طلق لي البنه. وديريها شوية تاع ماء، ماشي حاجة، شوية برك نحوس لهذيك تعطيني ديك المرقه الشابة فقط. ونخليها واحد 5 دقائق ونطفي عليها. شوفوا اللون تاعها ما شاء الله، شوفوا ريحه ما شاء الله. جربوها وراني متاكدة باللي تعجبكم. نخليها واحد 5 دقائق تتجمر ونعاود نشوفوها في طبق التقديم. ها هي الشرموله تاعنا حمراء، جات شوف ما شاء الله، جات ثقيلة لاباس بها. شوفوا الله يبارك، حطوها في طبق التقديم. ها هو الحار اللي زدتو، تحبوا تزيدوا الحار زيدوا، انا درت على حساب ولادي باش ما تجيهمش حارة بزاف. ها هي الشرموله تاعنا ما شاء الله. نتمنى ان يكون الفيديو يعجبكم، ما تنساوش like و abonner. Abonner راكم تنساوني باش يوصل من عندي الجديد وتتعرفوا كاع واش راني نخدم.